روحوا لوزارة الفلاحة، سقسيهم القانون الجزائري واش يقول. لما بقرة تولد، الفلاح كي تولد البقرة نتاعو، على بالكم باللي الدولة تعطي له 3 ملايين، عنده 3 ملايين من الدولة الجزائرية لأن البقرة ولدت. ولما واحد يكون عنده عودة، تولد العودة، شحال تعطي له الدولة؟ 2 ملايين. هذا تاع العودة كي تولد، والبقرة كي تولد 3 ملايين. قولوا لي بالله عليكم، المرأة الجزائرية كي تولد شحال تعطي لها الدولة؟ شحال يعطوا لها؟ والو. والبقرة غالية على المواطن الجزائري، بقرة كي تولد 3 مليون، وحنا يا مرأة كي تولد مسكينة ما كاين والو. واش خص؟ لو كان يفكروا، المرأة كي تزيد يبعثوا لها 6 ملايين، 6 ملايين حق ما زيدت، هكذا راجلها ما يكونش في محنة وهي ما تكونش في محنة، تشري الادوات لهذاك الطفل، تشري الدواء لروحها، تكسي روحها، تكسي وليدها، يديروا له عقيقه. زيد المواطن يولي يحس باللي الدولة كاين، يشوف الدراهم هم كاينين. واش كاين؟ هاي زيدت بعدها 6 ملايين، ما كاش دراهم، ما كاش منها، ما كاش دراهم. كاين دراهمهم بالشكايه ومدفقين، كلات منهم اليسا، كلات منهم مياد الحناوي، كلا منهم عاصي الحلاني، كلا منهم كاع العالم، غير ما كي تزيد ما عندها والو. خليها تزيد وتروح لدارها، حاصله، حاصله بوليدها، حاصله براجلها، حاصله كيف تدير عقيقه. حسبنا الله ونعم الوكيل. البقرة كي تزيد عندها 3 ملايين.